Show. Tous les matins sur Hit Radio. Alors, nous avons l'immense plaisir aujourd'hui de recevoir Wadi Dada et Youssef Zouini. Je vous prie de ne pas applaudir parce que dans cette émission, nous n'applaudissons pas. La littérature, c'est la vie. Et nous n'applaudissons pas la vie. Bonjour. Bonjour, monsieur Pivoin. Bonjour. Bonjour, monsieur Youssef. Bonjour. Bonjour. صباح الخير اصاحبي كي داير حبيبي صباح النور. انا عادي ما نشد القميجه والصفا هو جاي ترونكيل حال داك لا اليز. صباح خويا الحمد لله توا. مرحبا خويا الله يبارك فيك. في بليزير والله صافي بليزير. انا نولف. ضربتها شي جري انت هاد الصباح قبل ما نجي؟ لا اخر مره جريت في ابيجان. اي امشي في ابيجان. في ابيجان كي دازت الامور في ابيجان؟ بخير وعلى خير. بخير امبيكابل. سي سوبر خويا. مرحبا يوسف. سو يوسف يوسف زويني. الوغ غادي نتكلموا على الكتاب 7080 سكوند. شتي واحد جوج ديال الشريطات حدا الرقم. اكزاكتومون سي سا. خويا الكتاب شريته البارح. اوكي ديجا غنتفاهموا واحد القضيه باش نتفاهم معاك. الكتاب درتي ليه 89 درهم. ياك 89 ديال الكتاب ياك 89. مشيت نشري البارح ما كنتش هاز معايا لي سبيس وباش تخلص لاكارت خاصك تفوت 100 درهم. من صدقت الشاري ملتي بريز داير 250 درهم اكثر من ثمن الكتاب خويا. ديرو جوج اصاحبي وانا نرد لك فلوس. شتو غنبورس دوك البارح في لاكيس فيرجين هضرت معاهم قلت لهم راه غيرد لي فلوسي غدا. هادشي ماشي معقول. على الراس والعين. هادشي اللي كاين. Juste une parenthèse, يقولوا هذاك وادي عسقرا. J'ai proposé de l'envoyer, on m'a dit non, on va l'acheter, on tient à l'acheter. Ça avait été la même remarque d'ailleurs. المره الاولى اللي عرضتي عليا pour imaginer c'était vrai. Donc ça je t'en remercie infiniment parce que c'est pas le cas de tous les animateurs ou journalistes. لا خويا قلت لي نصيفطو قلت لك ما نصيفطوش مشي شريها خويا. هادشي اللي كاين. لو بوكان راه نهضروا على قصه واعره قصه خطيره ديال القصه ديالك انت الحقيقيه يا يوسف. وي قصتك حقيقيه يعني انت عشتي هادشي كامل في الكتاب. عشتيه. قبل ما نهضروا على الكتاب بغيت نسولك على وادي عداده باسكو انت ريداكتور اون شيف بريزونطاتور دو جي تي. اش بان ليك في هاد لافير ديال سي ترامب؟ سي ترامب سي تري كومبليكي هاد القضيه. ترامب عنده مشكل في بلادو. دونك ملي عنده مشكل في بلادو خصو يدير مشكل اخر باش ما بقاوش نشوفوا المشكل اللي عنده في بلادو. والتخريجه السهله اللي كانت عنده اللي عارف باش غيرون بها ويروع بها العالم كامل هي القضيه ديال فلسطين. دونك هادشي اللي كاين. بالك بالنسبه لك اش غادي يوقع دابا؟ اش غادي يوقع؟ دابا المشكل وهو هنا تما في فلسطين راه الناس حاسين بالحقره. وما بقى عندهم امل والواحد ما كيبقاش عنده الامل في المستقبل راه كيولي قنبله فهمتي. يقدر اي حاجه يقدر يدير اي حاجه et c'est ça le drame, ça risque d'exploser. Les Palestiniens là sont dans une très mauvaise posture. Heureusement, alhamdoulilah, bon, la communauté internationale a commencé par Sa Majesté qui a été le premier à intervenir et à interpeller Trump. La communauté internationale est mobilisée. احنا نشوفوا على سيدي ربي. كاع الرؤساء الامريكان قبل منه كلهم حضروا مع القضيه دي ما قاسوهاش ما هضروش عليها ما داروا فيها كانوا حاضرين. موضوع حساس ما يمكنش تجي ولكن هو ترامب راه معروف عليه فهمتي. انا اللي جاتني غريبه وهو تصرف بوحدو والاداره ديالو حتى واحد ما هضر. ما الى لاحظتي راه هو اللي كيتكلم على الموضوع مباشره يعني هو شخصيا. هو ما عنده لا وزير كيهضر ولا مستشار ولا الكونغرس ما تكلمش حتى واحد ما تكلم يعني. قالها ولا تويتر؟ لا قالها بعدا قالها وعاد تويتر. تويتر وي وي واخا. شكرا وادي. شتي الاناليز شتي التحليل كيفاش داير. واش تبغي شي واحد فيكم نتوما كاملين كيقدر يقول الهضره هذه؟ اناليز وبالدارجه الله يخليك. وبالدارجه الله يخليك. الوغ 7080 سكوند. وادي عداده يوسف زويني. الكتاب كتبتوه بجوج. وي كتبتوه بجوج نتوما. كيفاش تلاقيتوا نتوما النهار الاول؟ يوسف par l'intermédiaire en fait d'une amie en commun. Une chanteuse. C'est ça. Nage, tu l'as déjà reçu ici. Ah, c'est Nage. Oui, c'est Nage qui nous a mis en contact. Ok, c'est vrai. Oh, il y a عندنا مع بلان زادو. عندنا attends, écoute, ouais, je t'appelle machin.
ناش دوك ناش انت كتعرف ناش يوسف اي ناش كتعرفك نتايا هي اللي عيطت لك جات واحد النهار قالت لي عرفتي راه واش تبغي تكتب كتاب وانا ديك الوقيته كنت كنفكر باش نخرج الكتاب الاول ديالي مازال ما كانش شي ساعه على قصه ديال ايماجيني سيتي فغي لا والو ولكن كان ما بين الاحلام اللي كانوا عندي هو نخرج كتاب وملي تكلمت عليا على وقدمت لي يوسف قلت هذه يمكن الفرصه باش نبداو دونك تلاقيتو ما عرفتش بالضبط ما كنتش كنعرفو قلبت في جوجل ايفيكتيفمون بانوا لي دي زارتيكل ايتترا وتلاقيتو عاود لي القصه ديالو وملي عاود لي القصه ديالو قلت لا ما يمكنش اولا ما يمكنش هذا الشيء يوقع وثانيا ما يمكنش ما يعرفوش الناس دونك بدينا الخدمه هذه 3 سنين وحنا مزيان حنا خدامين عليها القصه غادي نعاودوا منها شويه باش ما نحرقوش الكتاب كامل الكتاب خاصكم تقراو قصه لي ديتاي الكتاب فيه التفاصيل ديال داك الشيء اللي وقع دخلتي في لي ديتاي جوجكم نتوما دونك كيفاش خدمتوا نتوما انت كنتي جالسين مع بعضياتكم كتكتبوا كيسولوك انت تعطي التفاصيل هذا الشيء اللي وقع يوسف فوالا ان فيت كان عندي ديجا اون باز ديكريتور ديجا اللي كنت كتبت كي توني سور 90 باج à peu près donc on a retravaillé à la base de mes écrits plus avec des questions où il développait un peu plus sur certains sujets ou sur certains points. Youssef, انت سميتك يوسف زويني عندك 32 عام ساكن في نونت دابا فرنسا. باريس. تري بيان. والده ولكن انت اصلك من نونت. اصلي من نونت. اصلك من نونت. الام ديالك من رحامله. وي. ياك الاب ديالك من سيدي زوين. داك الشيء سميتو زويني. هادشي اللي كاين لا لوجيك المنطق هو هذا. كنتي خدام في البيع والشراء ديال الحوايج ياك ديال لي فيتمون كنتي غادي تصور الماركه ديالك كل ما وقعش اللي وقع اللي وقع انه واحد البراكاج في باري ياك في نونت في باري في نونت ان براكاج دوك تفر شي محل ياك ما كازا تشفرات 17 الواحد اللي تشدوا ياك في 4 سوايع هادشي وقع هادشي اين عام وقع هادشي 2004 في ليله هالوين وي دونك سي سكي راجوت دو لا دراماتورجي ا ليستوار دونك انت عشتي هالوين ديال بصح تشدوا صحابك اللي انت كتعرفهم من الصغر اللي كبرتي معاهم اللي كبرت معاهم ياك اي فاش تشدوا صحابك قالوا للبوليس انه انت كنتي معاهم انت كنتي داخل معاهم في العصابه واحد جبدك علاش داروا هذه القضيه عرفتي علاش من بعد ما عرفتيش علاش هذه كتوقع هذه فاش كيتشدوا الدراري بزاف كيبقى واحد هو اللي ما دار والو كيقولوا تا هو غادي حنا غاديين ما يمكنش يفلت منه حنا غاديين كامل وقعت لنا هذه القضيه حتى في المدرسه كتوقع لنا هذه القضيه في المدرسه كيجيو الساده نتوما كلكم درتوا الفوضى كيولي تا هو غير باش ما داك الشيء اللي وقع لك انت من بعد انت عشتي واحد لاسين خطيره عاودنا لاسين اللي عشتي من بعد ما جاو عندك البوليس باش يشدوك النهار الاول كنتي خارج من الدار لا كنت في الدار كنت ناعس وفي شامبرتي وكنسمع الصداع كنسمع شباب بحال شباب كيتردخ وما كنقول واقيلا في لو جاردان كاين شي طرافو ولا شي حاجه حلت عندي الجاردان ديالي اللور والجاردان ديال الناس وكنسمع اونكور سا انسيست بنادم كيضرب تا خرجت من ناموسيتي بديت يلا حليت الشامبره تاعتي يلا بغيت ندخل في الصالون وبانوا لي لابورت ديالي بانت لي سميتو رجعت اللور الباب طاح هو كاع ريبوه فوالا ودخلوا الناس مدرقين وجههم بالسلاح وهادي براكاوني وهاديك بالسلاح عقل شكون كيقول لك جنو باغ تير مي لي مان سور تا تيت مي غوات 10 ولا ما عرفتش ماشي سي تو بلي تو بو ميتر نو سي با حتى اون بلوس ملي كيجيو هكاك في الدار pour des affaires de braquage. Donc braquage, qui dit braquage dit arme. Donc هما كيقولوا on sait jamais il peut être armé يقدر يكون عنده شي سلاح عنده في الدار وهذه هما كيكونوا مخلوعين تاهم فوالا واخا مشيتي راه شدوك كانوا عندك الدلائل انه انت ما كنتيش في ديك الوقيته هذيك لانه انت ما كنتيش واخا هكذاك تحكمتي ب 10 سنين حكموا لك 10 سنين دوزتي فيها عامين عاد خرجتي برا ولكن في هاد العامين هذه خرجت وعاودوني رجعوني عاوتاني في الحال واش خرجوكم ولا انت اللي هربتي لا هما اللي خرجوني في الاول حتى ما الدوسي بان لهم خاوي من الديبار خرجوني وعاودوا ودخلوني عاوتاني من بعد واخا من بعد رجعتي عاوتاني قدرتي انا ما خصناش دابا ما بغيتش نحرق الكتاب سير انا الوقت اللي نشوفك كتزيد حبس كتزيد الحدود نرجعك خاصك تجيب هذيك الصفاره ديال الماراطون فيها كتجيب فوالا دونك سي اون اكسبيريونس انا لا بغيتكم تقراو الكتاب حيت
حيت صعيب هادشي عشتي نتايا حيت فاش خرجتي من بعد واخا خرجتي من بعد بغيتي تعاود الحياه ديالك ولكن ما قدرتيش ياك وي صعيبه بسيكولوجيكمون كانت سي صعيبه كومبليكي حيت ملي كتخرج ما كاين لا اوكان اكومبانيومون اوكان سوفي بسيكولوجيك لي دو بروبوزي ما كاين حتى شي حاجه كتخرج كيقولوا لك بون فو فرا ان شيك بور فوز انديمنيزي وسير دبر راسك على ما نعطيوك التعويض ديالك ولكن جاب الله كنت كنبريباري انايا ديجا من الحبس ملي كنت باقي مشدود ديجا كنبريباري لابري بريزون حد عارف راسي مظلوم وما داير والو وعارف لا بروف ديال الظلم ديالي راه زعما كلشي كاين في الدوسي يعني ديجا كنت كنوجد في هذاك الشيء ملي كنت الحبس. شحال عطاك الفلوس؟ شي بارك شحال عطاك الفلوس؟ شحال ما عطاوه راه قليله على الثمن اللي دوزنا شحال تقريبا عطوك؟ تعويض راه سي دون لو ليفر 96000 اورو تقريبا 100 مليون تقريبا 100 مليون وماشي وما كافياش في الاول عطاو 36 مليون 36000 اورو وناض مشى كيغوت شويه وبان في التلفازه في تي اف 1 ايتترا قال لهم اللهم هذا منكر باش يعطيهم الثقه راه عطاوه 96 درت لهم داكشي ديالنا يعطاو فهمتي عطاوها ان شيك قال لهم شنو هو 36 مليون تسخسيخه كامله عامين روينه سير اجي البوليس داخل عليا الدار انايا شكتي لاباس تدخل عليك الدار شكتي لاباس تدخل عليك الدار بيجاما واخا دخلتوا عليا بيجاما وداك الشيء 36 والله هاكا شخو داك راه صحو هذا والله ما ناخذها بالله والله ما vas-y Samy s'il te plaît Youssef Zouini vas-y prends cet argent c'est pour voilà c'est juste un petit cadeau والله ما ناخذها بالرب المعبود غنمشي عند بيرنو غادي نمشي عند بير فوكو عندي كلاك شازا والله نعيط كلاك vas-y c'est bon vas-y de lui 96000 euros c'est bon on arrange le truc برافو عليك اخويا سي بيان اخويا دابا على حقك شنو هي اصعب حاجه يوسف عشتها انت في هذا الشيء كامل شنو هي الحاجه اللي كانت صعيبه الظلم صعيب الظلم الحقره صعيبه كتكون ما داير انت والو شادينك على والو صعيبه بزاف تعيشها زعما ما كاينش شي حاجه اللي غداوي لك هاد الحاجه هادي دابا انت واش بخير دابا واش انت مزيان دابا الحمد لله قدرتي تفوت هادشي قدرتي مع راسك انت تكون بخير دابا الحمد لله مي سي مع لي بروجي سي مع لي بروجي مع كتشوف لافونيغ قدامك ما كتشوفش ومن بعد كيطراو شي حوايج مثلا بحال القصه ديال سيدنا يوسف اللي كتسمعها حتى انا اول مره سمعت ليستوار ديال البروفيت يوسف سمعتها في الحبس دونك كنشوف دي بتيت سيميليتود دي بتيت شوز كي ديز كو سابي هادشي ما طراش هكاك باغازار هادشي راه كان مكتوب وكون ما دزتش كون ما طراش هاد المشاكل ما غاديش نعرف شي يعني تعلمت شحال ديال الحوايج يعني بحال راه تعرفت على راسي بعدا واخا شي حاجه تعلمتي شنو هما الدروس اللي تعلمتي من هادشي كامل بينا اللي كيطراو لك شي حوايج صعاب في الحياه راه تقدر يعني une force qui peut naître d'une souffrance سي سا يعني خاصك تحول ديك المشكل اللي وقع عليك وداك الحقره اللي عشتي وداك الشيء ديك حيت ما كاينش اللي كيتخيل راسو ولا كيتمنى انه يعيش الحبس صعيب شنو هي اصعب حاجه كانت في الحبس انت يوسف انا سي من الليل ملي كتبغي تنعس في الشمره تاعتك ما عندكش علاش غتندم هذا هو اللي صعيب حيت بنادم واخا كيدوز الحبس كيقول بون خصني نبدل حياتي علاش درت هادشي ولكن ملي ما كان عندكش علاش غتندم عرفتي راسك ما دير والو يعني لا بريزون سا اوكان انتيري sinon ça va juste engendrer la haine etc et que tu vas ressortir et que tu vas devenir une espèce de bombe humaine à l'extérieur de la prison حديتي مع هاد القضيه دي انت باش ما تخرجش حاقد bien sûr حيت صعيبه اخويا تخرج من بعد باسكو خاصك تفكر بالعقل وكتقول خاصني انايا ملي نخرج من هنايا واش نبين لهم واش انايا لا فالور ديالي هي الحبس و10 سنين ديال الحبس واخا دوك داك الشيء علاش كتقول خاصني نتعامل مزيان ونكون مزيان ونكون فوالا كنقول انا ديجا جاب الله فوالا جي ديكوفير لو تياتر وهداك الشيء كنحلب واحد المدرسه سميتها الكور فلورون دونك اوغوزمون كان عندي هاد لو بروجي في دماغي وانا جاب الله لقيت هذيك ليفازيون في التياتر وفي السينما ودخلتي كور فلورون ودخلت كور فلورون اي ما قدرتيش تكمل المره الاولى فاش دخلتي كور فلورون حيت بون كنتي بسيكولوجيكمون راه كنت باقي في واحد لا بيريود باقي سونسي باقي شويه فيها العصب على داكشي اللي كان طرا ليا وداك الشيء مشيتي عند طبيب من بعد مشيتي عند طبيب بسيكولوج بسيكاتر لا ما بغيتيش Non, parce que Anaya déjà, quand déjà des excuses par communiqué de presse, déjà une reconnaissance déjà de la part de la justice qu'on aura bada voilà.
باسكو حتى بنادم كيغلط كلشي كيقدر يغلط ولكن كونت on est là حقروك pendant 4 ans de ta vie وما عمر ما جا شي واحد قال لك bon monsieur excusez-nous on a vraiment rien absolument rien ما كاينش ni auprès de ma famille ni par communiqué de presse ni rien absolument rien ni par l'intermédiaire de mon avocat rien. والتعامل كيفاش كان كيتعاملوا معك فين البوليس وفي الحبس؟ البوليس عادي وما خدامين عندهم لوردر من المحكمه من لو جوج دانستركسيون. دونك وفي الحبس سي فري في الحبس راه سيتي ديفيسيل. Mais par exemple un jour de Noël, je me souviens ce passage-là. J'ai refusé كان بغاو يخشوني في واحد البيت نعاس مع واحد كيكمي وانا ما عمرني ما كميت في حياتي. قلت لهم je refuse d'aller dans la cellule du fumeur. قالوا لي tu vas pas faire ta loi ici. قلت لهم ما بغاش ندير لا لوا. قلت لهم c'est la loi de l'établissement pénitentiaire. ما عندكمش الحق تخشوني في بيت نعاس مع واحد كيكمي الا ما كنكميش انايا من حقي. c'est la loi في فرنسا. ولاو دخلوني في الكاشو quartier disciplinaire. Le jour de Noël 25 كيفاش داير هو شنو هذا quartier disciplinaire صاير يعني حنا كيحيدوا لي كلشي بحال راك مشدود في الجيول ما كاين والو بحال راك بيت 24 ساعه في كوميساريه ما كاين لا تلفازه لا ماكله لا والو. وقلت لهم المهم خشاوني تمايا عقلت لو 25 ديسمبر مع ديك 8 الصباح تحل الباب ولقيت كاع الدراري اللي كانوا في الكارتي ديسيبلينير في هذوك الجيول في الكاشو خرجوهم كاملين. وجا عندي الديريكتور دو لا بريزون قال لي tu vois Zouini pour le jour de Noël je fais une levée d'écrou, je renvoie tout le monde en cellule avec la douche, avec la télévision, etc. وقال لي pour toi je vais faire une exception, tu vas rester ici pour que tu comprends que tu as des règles à respecter et puis de toute façon Noël c'est pas pour toi. وردح لي الباب بحال هكا. Je devais être le seul innocent en prison le jour de Noël. De toute la prison. Donc c'est vrai. Et le seul qui a été puni. Voilà. Et c'est vrai le que jour de Noël. ملي كتعيش شي حوايج واخا نويل ماشي ديالنا moi j'ai jamais fêté de Noël في حياتي ولكن quand même c'est des choses qui te marquent. الكتاب يوسف الزويني واش الكتاب 7080 سكوند واش عاونك فاش صوبتي مع وديع هذا واش عاونك؟ Eh ben c'est une thérapie. Adia le travail que j'aurais dû faire avec un psychologue راه درتو مع وديع. واخا 7080 سكوند وديع ديالاش 7080 secondes, mais il faut lire le livre. Le livre 7080 secondes, c'est هي هو الحل ديال هذه القصة. يعني في هاد 7080 ثانية واحد الحياة 7080 ثانية هي ساعتين قل 2 دقائق. واحد الحياة كتغير كيكون واحد غادي في اتجاه كيصدق كيلقى راسو في اتجاه اخر. وهاد القصة هذه ديال يوسف من غير داكشي اللي عاش شخصيا يعني القصة كتهضر عندها واحد الرساله العامه فهمتيني. اي واحد يقدر يلقى راسو ربما عاش شي حوايج اللي ضر فيها واللي ما داير فيها والو وكتبدا تشوف الحياه يعني كتقول سي با بوسيبل ما يمكنش العالم كله يكون ضدي. والرساله في هذه القصه هذه وهو ملي الواحد كيكون عنده الله سبحانه وتعالى فهمتيني عنده الايمان مرضي الوالدين باسكو واحد الموضوع ما هضرش عليه الوالده ديالو هي اللي وقفت معاه وكان ديما حاضره وكان قاسه بزاف من البعد ديالها لان داوه من حبس لحبس وبعدوا على عائلته. وملي كيكون الواحد عارف وغادي بنيته كيكون الفرج وربما حوايج اللي كنعيشوها صعيبه في حياتنا كيف قالها يوسف يعني عندها واحد الهدف كاين شي معنى كاين معنى تعلم داكشي. يوسف هذوك صحابك تلاقيتي معاهم دابا عاوتاني ولا باتصال ولا هضرتي معاهم ولا لا معول اذا تلاقيتي معاهم شي نهار لا من غير اي واحد فيهم لي كونتاكت افيك لوي برون دي نوفيل كيجي كياخذ لي نوفيل طون طون. واخا هضرتوا على هادشي اللي وقع هضرتوا علاش لا ما كنجبدوش هادشي كاع ما كتجوش كاع نو والو لا علاش قالوا سميتك علاش دخلوك في لافير لا حتى داك اللي ما هو ما جبدش السميه ديالي هذاك الدري اللي بقيت معاه كونتاكت سي واخا شنو معول دير دابا نتايا كيفاش شنو معول دير d'abord j'étais concentré sur cette histoire de livre. Maintenant c'était très important pour moi de pouvoir mettre des mots sur des souffrances et de pouvoir justement de me vider un petit peu de l'intérieur, de me libérer. Et maintenant l'étape suivante ce serait j'espère pouvoir réadapter mon livre avec Wadi dans le cadre d'un long métrage. Inch'Allah, ممكن très bonne idée. la version عربية أخويا. لا فيرسون عربيه حنا خدامين فيها والله العظيم راه غتخرج الى سهل الله في الاخر ديال شهر 1 بدايه ديال شهر 2
سون تكون موجوده بالنسبه للمعرض ديال الكتاب في الدار البيضاء حنا خدامين فيها مع واحد الاستاذ راه مكلف بالترجمه مزيان وافكتيمون القصه ديال الفيلم يعني الوقت انا اللي حكى لي هذه القصه هذه تو سويت شفتها في السينما وشحال ديال الناس هضرنا معاهم على القصه وكنعطيهم غير اشارات على داكشي اللي عاش كيقولوا لي لا القصه هذه خاصها دو السينما دونك بون بوركوا با سا توم بيان يوسف اي باسي بار اون école de cinéma pourquoi pas le mettre dans son propre rôle ça serait bien ça mais bon tout ça demande beaucoup de travail mais on y réfléchit très sérieusement mais l'affaire هذه ديالك انت يوسف زعما واحد كيسمعك كيقول فيلم اصاحبي دونك il faut faire un film لا وعاد راه ما عاودلكش شحال ديال الحوايج داير tu as été sympa tu voulais pas griller l'histoire مع واحد الوقت ملي طلقوه قال والو ما بقيتش نقدر نبقى في فرنسا دايوغ لو جوج دانستركسيون قال ليه غتبقى تبوينتي في الكوميساريه 2 مرات في النهار بحال الا كان شيء ارهابي ملي ما قدرش هذيك قال غنمشي غندخل بحالي للدار البيضاء بغى يدخل للدار البيضاء مع واحد الصديقه ديالو اللي كانت تما معاه في فرنسا ملي دخلوا للمغرب وغيرجعوا هو على اساس هذيك السيده قالت ليه راه سي بون راني وصيت مالين الدار قلت لهم راه عندي ستاج غادي انستيرا ملي غيرجع غتوقع عليه قصه اخرى عاوتاني وغيشدوه على قصه اخرى اللي ما داير فيها دايوغ والو دونك quand le sort s'acharne واحد الوقيته قال لهم يوسف ديرانكس معاكم انا في الحبس انا صافي هادشي اللي كاين وشوف واي حاجه وقعت في فرنسا وما لقيتوش مولاها لصقها فيا انا وصافي هادشي اللي كاين ونريحوا هنايا يلاه صافي حنا معاكم جالسين مجمعين صافي صوبوا لنا هذاك صعيب هذه القضيه انت ايوا خويا على سلامتك يا يوسف على سلامتك اخويا دابا سي ريغلي دابا سي بون سي ريغلي صافي الحمد لله بخير تو بيان صافي اخويا الله يكمل الله خير اخويا الكتاب سيروا خذوه شريوه اقراوه غادي الكتاب فيه واحد الحاجه مجهده كيف ما كتبتي انت وديع وانه كنتبلونجاو كنغطسوا في لومبيونس ديال دابا غير هضرنا واش لاحظتوا انه الناس كيسمعونا لاحظتوا انهم دخلتوا معنا في الفيلم دخلتوا معنا في السون كيف ما كتبتي نتايا فاسيل بخير كتدخل بزاف ديريكت غير تقرا غير شويه كتدخل كتمشي مع كتولي انت هو يوسف شو واقع عليك ياك هذا هو المجهود ايفيكتيفمون اللي درت في الكتابه باسكو جو لي كري على بروميير بيرسون وهاد الخدمه اللي خدمنا 3 سنين انا حاولت باش فريمون نحس بداك الشيء اللي عاش وندخل في الدماغ ديالو وندخل في الذات ديالو ونكتبو بحال الا انا اللي عشته وحاولت لان القصه الا جيتي تعاودها كتحكيها في صفحه كاع ولكن الدور ديال الكاتب وهو يحاول يعطي لهذه القصه يعطيها يعني يدخل فيها القارئ بواحد الطريقه عميقه باش تحس نقرا لكم واحد نيكستري هذا كيخلع هذا انا خلاني انا Je me trouve à quelques mètres de l'entrée lorsque je vois la porte littéralement s'envoler. Les policiers qui se trouvaient sur le palais foncent vers moi. Ils sont cagoulés et se mettent à crier « Bouge pas ! Main sur la tête, à genoux !» Je ne comprends pas ce qui se passe. Ils me braquent avec leurs armes, me plaquent au sol et puis me mettent les menottes. تخيلتي؟ Oui, bien sûr. تخيل راسك تحط راسك في بلاصتو وما داير والو. En plus ça, c'est au premier prénom du singulier, c'est ça? Oui, lorsque le COD est placé avant l'auxiliaire avoir. C'est ça. C'est ça ce qui se passe. مرحبا بكم اخويا كتاب سيروا خذوه وديع دادا يوسف زويني غتكلموا نتوما كاملين مع يوسف مع وديع على قبل ما قريتوا الفيلم الكتاب زعما شو فين شو on appelle ça un lapsus révélateur. J'ai chevauché là, j'ai chevauché savonné. J'ai fait un chevauchement de savonnage et ça sortit comme ça. ومن غير يوسف راه عندنا ممثل اخر يقدر يكون في الكاستينغ. شكون انا ايوا شكون حاجات مازال كنت معروض مالوغوزمون ما قدرتش كانش لايق لي نخلي الخبر ونجي لعندك الله يحفظك واخا تستاهل كل خير ولكن غنمشي نشوفو على ودك وعلى ود الليله مي تو مادي اون مادي que tu m'as fait un lancement على ما fait un lancement ديال الرقشطه هذيك الساعه كنت غادي انايا كنت غادي لابيجون مع المنتخب وصيفط لي ميساج قال لي كتب لي regarde le JT ce soir. صافي قلت quoi qu'est-ce qui se passe pourquoi vas-y qu'est-ce qui va se passer ما جاوبنيش ما هضرش معايا كاع صيفطت لك يلاه قبل ما نهبط للاستوديو ونلقى الميساج ديالو اوديو خويا خليتيني راني tu nous as fait un lancement de la classe اخويا في الحاجات شكرا بزاف avec plaisir وديع alors on va parler de ton JT parce que tu كتتفرج فيه انت
Ok. On va parler de JT parce que là, j'ai vu que je sais pas, ça va pas. Au niveau du prompteur, ça va pas. Je sais pas si tu as suivi ça ou pas. Non. Mais je sais pas. انت واش كدير جي تي كتكون في كامل قواك العقليه زعما ما كتستعملش شي ماده زعما قبل ما تدير الجي تي باسكو جي في لا مونفوي ستوريا ان اكستري سمعوا سا سي اكستري من الجي تي ديال وديع فريمون اخويا حدا راسك وحدي. C'est une véritable révolution dans le cadre d'un partenariat parmi bien d'autres programmés en partie à une cohérence, un esprit du collectif, encore mieux à travers le royaume, une manière d'ouvrir quelques pistes de réflexion sur le plan environnemental, préserver la plus grande laverie au monde d'ici 8 ans, cela suppose tout l'intérêt de ces nouveaux procédés. Une quinzaine d'entre eux ont livré leurs témoignages et leurs pistes de réflexion sur un vaste débat. Pas moins de 166 étudiants. Voyez ce sujet signé Hassan Lohmadi, Abdelali Mkawi et Mehdi Sofiane. C'est quoi ce lancement? C'est quoi شاد الباناج شاد الخلطه révolution au niveau du partenariat qui était لا يمكن هادشي c'était pendant les répétitions. Juste une précision راه ماشي كيكتبوا لي راه انا اللي كنكتب هذاك الشيء. با وي زي كتكتب لا بروف واخا. الوغ ندير لك واحد اللي بغى يهضر مع يوسف مع وديع 035 300 غادي ندير لك الوغ انت كتكتب هادشي وديع انت اللي كتكتبوا دوك غادي ندير لك ان كويز غادي نعطيك البديه ديال شي حوايج اللي قلتيهم تحاول تقول لي كماله يا اما الا كنتي واعر واعر 5 ايطوالات تقول لي الكماله اكزاكت اللي قلتي اللي هي صعيبه ولا عطيني غير اللعيبه الموضوع داكور. واش قديم ولا قريب؟ لا جديد صافي هذه شنو هي هذه الكماله شنو هي. Alors je le disais, le mauvais sort est enfin brisé donc. Oui. Le mauvais sort est enfin brisé. La victoire des Lions de l'Atlas met un terme à 20 ans d'exclusion de la Coupe du Monde, un truc dans le genre. نجربوا نشوفوا واش واقع. Alors je le disais, le mauvais sort est enfin brisé donc à Abidjan avec ce 2-0 magistral des Lions de l'Atlas. 4 jours après la qualification, la pression et l'euphorie sont retombées. لا عرفتي لا نقول لك سي l'interview ديال رونا انت خديتي la question ما في lancement ديال السوجي. C'est pour ça que je le disais, le mauvais sort est donc brisé. واخا نجربوا هذه. Place à présent à l'actualité culturelle avec comme tous les jeudis Samia Harissi. Pour commencer, bien vous nous emmenez dans les allées. Vous nous emmenez dans les allées du salon du livre d'Oujda. Place à présent à l'actualité culturelle avec comme tous les jeudis Samia Harissi. Pour commencer, bien vous nous emmenez dans les allées d'une nouvelle galerie casablancaise. Et oui, une nouvelle adresse artistique. هذه صعيبه صعيبه ما نعطيش على لي كرونيك كاملين. لا صعيبه سير مي بون حنا ديجا يافي دي زالي زعما جمني هو كيفاش قال لا ريبونس قال وي دون لي زالي دو صالون دو وجده الاخر كازا. غادي نجربوا الاخرى نجربوها هذه. Retour dans le royaume avec le regard de penseurs marocains sur la notion. هذه قديمه هذه. Je sais. Alors la notion, c'était une. Je me souviens du sujet, mais je sais plus ce que j'avais écrit. C'était un sujet sur plusieurs intellectuels qui parlaient. Est-ce que c'était le vivre ensemble شي حاجه بحال ما كاين حتى شي واحد يعتقد هنا لا يعتقني ما كاين حتى واحد يعتقد. لا عقلت على الموضوع قديم اصاحبي هذا راه شي عامين هذا. شنو هو الموضوع؟ C'était un débat sur. Je pense que c'était le vivre ensemble, je pense. Retour dans le royaume avec le regard de penseurs marocains sur la notion d'intellectuel. Une quinzaine d'entre eux ont livré leur témoignage. والله لا عقلت على الموضوع ولكن جو سوفيان وديع غنزيدوا واحد باش ما تشوف. يلا وهذا عاونوا نتعاونوا معاك ما كاين مشكل. نقول لك شنو كاين. حاول شوف حاول دير مجهدك هذا. Des réalisations qui figurent parmi pas moins de 166 projets qui sont programmés. Waouh. Alors, c'est une activité royale, Bada. Ah oui, exact, oui. Activité royale. Bravo, exactement. Là, ouais, très bien. Et ça doit être le nouveau modèle de développement des provinces du Sud. Ça doit être Dakhla ou l'Ayoun. Des réalisations qui figurent parmi pas moins de 166 projets qui sont programmés au niveau d'Al-Husseima dans le cadre de l'INDH pour la période.
حاجه زيرو قلتي كل شيء Je suis nul. Oui. Mais ma Non, ce que j'adore, c'est l'assurance. Oui, alors ça, c'est dans le cadre des activités royales. Ok, ça c'est province du Sud, Laayoune ou Darla. Hosseima. Mais il y a une proximité dans les. Tu utilises beaucoup Waze, Google Maps, beaucoup. Kiffage. Ouais, Tu utilises beaucoup. ouais, je suis venu. Bah ici ça avec- c'est vu, ça c'est vu. J'ai pas le sens de l'orientation, ça c'est une vérité. Adrien تلف surtout في الرباط. سي جينيال. اي وادي سي احنا هضرنا عليك حيت الفكره ديال الكتوبه انا رايك في رمضان. وي. الكتوبه اللي كنتي Oui, كتخدم oui, سي oui, مانيفيك هاد j'ai- القضيه جينيال. Et ça m'a fait d'autant plus plaisir que الناس ils ont joué le jeu quoi. بداو كيقلبوا كيجريو كيستراو على الكتاب كيطلبوني كل واحد الحسيمه الفاسه اتسيتيرا دونك ربما غنديروا شي مبادره اخرى في رمضان اللي جاي بهذا الكتاب جديد. انا باقي كنفكر فيها وثاني حاجه من بعد واحد السيمانه ولا 10 ايام اللي بديت دارت لو بوز في جوجل واحد الممثله امريكانيه دارت نفس العمليه في باريس. واحد الكتاب ماشي ديالها عجبها وبدات كتخبعوا في العاصمه ديال فرنسا في المترو بعد منك انت يلا 15 يوم من بعد مني. واو اي با بيل لا في تري بيل. Ouais. Mais par contre ما قالوش لها كون قلتي وادي عداد واحد المغربي. مي سي توا كون درتيها 15 يوم من بعدها. الحمد لله بعدا درتها قبل. 15 يوم عتقاتك. غادي alors on va faire نديروا اليوم ان جي تي افيك ودي ما تزقلوش غنديروا ان جي تي مع سي une édition spéciale ديال لو جي تي. وديع وي خويا عندك ليا un scoop. Oui, et forcément, il fallait que je vienne en tant que journaliste et en plus chez Momoud Hit Radio. Vu tous les scoops que tu arrives à décrocher auprès d'artistes et de tous tes invités, il fallait pas que je vienne les mains vides. Tu n'as pas un spot pub là qui va passer, on fait un petit peu le buzz? Non, pas de souci. كاين موجود. نديرو اخويا باش ندير داكشي ديال زعما داكشي ديال السسبنس. لا بلاتي خاصك تقول لي سي ا كيل نيفو شحال ايطوال sur l'échelle de Richter. نو ريشتر الله يحضر السلام. لا مش tremblement médiatique. وي اللي يدخل نو sur si حتى واحد من اخبارو هادشي اللي غتقول. حتى واحد ما في خبارو الطريقه اللي باش غنقولها حتى واحد اللي هنايا دايوغ لا اختي اللي معايا لا الوالده اللي في فرنسا لا المديره اللي في كازا سميره ما في خبار فما خباراش الطريقه اللي باش نقولها مي ولا بد نخبرها. غتسوق الخبر دابا معاك. لا سي لا ما تعيطش ليها لا ما تعيطش ليها مشغوله اليوم والله مشغوله اليوم عندها الخدمه بزاف شتوجور مع داكشي ديال ترامب تو سا والله عطيها الثقه واخا سامر. حيت بنعيط لها على حساب واحد لافير وحده اخرى انا هي اللي هي ديك النهار كانت قالت غندير الجي تي وما بقاش كتعيط ليا ما بقاش كتهضر معايا. تلاقيت معها ديك النهار قالت لي صافا اسمح لي تلقيتها في السوبر مارشي قالت لي اسمح لي زربانه خصني نمشي دابا وجد الفطور. سميره انت كتوجدي الفطور انت؟ لا كتوجد سي فري. وي اصاحبي غابه تزرب عليا حيت يلا كنت نقول لها لو لو جي تي قالت لي اسمح لي غادي نمشي نصوب الفطور واخا. سيداتي نساتي سادتي وديع دادا غادي يعطينا واحد الخبار اللي حتى واحد من اخباره. خبر عاجل هو اللي كيتسمى سكوب. سماه هو بلسانه سماه زلزال اعلامي وقرر على انه اليوم يعلن على هذا الزلزال الاعلامي هنايا في مورنينغ شو. شنو وقع؟ شنو غادي يوقع؟ هادشي غادي يوقع قريب وديع؟ Dans les prochaines semaines, voire les prochains mois, tout au plus. Prochaine semaine, prochain mois. Ça va bouger. Oui. Bouger. Ça va bouger. القضية غتحرك. شنو هذا الخبر؟ أنا ما عارفش. أنا راني متشوق باش نعرف شنو هذا الخبر هذا. وديع دادا. وي. واش
هادشي بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ Ça dépend d'où on se positionne. اه وي الناس اللي كيبغيوني غتجيهم بوزيتيف وشويه نيجاتيف. وي الناس اللي ما كيبغيونيش غتجيهم بوزيتيف بزاف. وي ما تقولش لي على انه غتقول لي داك الشيء اللي كنخمم فيه انا. ربما ويلي. واو غادي تعرفوا شنو غادي يقولنا وادي عداده. لو سكوب دو وادي عداده. شوف قول لي والله العظيم دابا راه شي 3 دقائق وانا كنهضر على هادشي اللي غتقول لينا ويكون داكشي اللي غتقول لينا ماشي تاليه ما غاديش يحملونا الناس. لا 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 ماما كتعرفني. ما تمشيو فين اللي باغي يعرف وادي عداده لانونس سكوب ديالو لو ترومبلومون ميدياتيك يعيط ل 05 30 300 حيت غادي يقولوا لنا من دابا شويه. خليكم معنا. زلزال إعلامي زلزال إعلامي زلزال إعلامي. وديع دادا كيستعد انه يقول لنا واحد الحاجه اللي غادي تزعزعكم. وصلوني لي واتساب في التليفون ديالي صح. الناس عيطوا باغيين يعرفوا وديع دادا اش غادي يدير. كاين اللي صيفط لي في الواتساب جو بونس كو وديع فو اريتي سا كارير دو جورناليست. نو واي ما يمكنش. اش غادي يوقع؟ نرجس. Oui, bonjour Momo. Bonjour Nargis. Salut, Nargis. un grand plaisir de t'écouter directement. الله يحفظك مرحبا لالا. نرجس Ça va لاباس عليك؟ نعم سيدي. قلعي شنو هو الزلزال الاعلامي اللي غيقول لنا الصباح وادي عداده؟ Justement, ماشي نقلع ما بغيتوش يقول لنا il va plus être à Lausanne ou il va revenir en France. بعدا ما بغيناش نسمعوها. Oh ça c'est gentil ça. وي ولا تقولنا جو اريتي المسيره الاعلاميه داكشي ما بغيناش نسمعو. الا قلتيها سا سري نيجاتيف ابسوليومون نيجاتيف. Bon, je peux déjà répondre en partie. ما غنغادرش المغرب. ما غاتمشيش من المغرب. ها صافا. ايوا ما غتغادرش ولكن دوزان. بلاتي ما تحرقيش قد شويه واخا نرجيس كان رجيس من طنجه. شكون اللي عيطينا نرجيس؟ ميرسي بوكو. Bonne journée Nargis, merci. بشرى. ميرسي. صباح الخير ماما. صباح النور. شخبارك؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير الحمد لله. بشرى وي شنو هو قلعي شنو هو الزلزال الاعلامي تاع وادي عداده الصباح؟ بغا كيتينا واقيلا. كيتينا كاش كيتينا كيفاش ودابا تخيل معايا دابا كتهضري مع واحد كيدير الجيتي تهضري مع بحال هذا. تخيل معايا وادي عداده كيقول بونسوار توس. الوغ بروميير انفو واحد خينا كيتا واحد خيتي سا سي باسي ا تيمارا روبورتاج سيني هذاك شكون اللي عبد الله خالد. دراري اش الاخبار هذه الدراري تكتبونا نتوما هنا. بشرى وي غادي كيتينا فين غادي كيتينا؟ وما عرفتش واقيلا غادي يخوي المغرب كاع. لا قالك ما يخرجش المغرب. لا انا معكم. لا ما انت روسيا. بلادي المغرب. نمشيو لروسيا. الليله غندير روسيا. المهم عندكم انا عايش شنو هو الزلزال الاعلامي بالزربه؟ Je pense qu'il va plus faire le JT. Il va plus faire le JT. واخا اش غادي يدير؟ Je sais pas, il va faire يكمل في la carrière d'écrivain mais pas journaliste. اوكي غيكمل ايكريفان غيحل ليبريري وادي عداده. ياك سي سا. واخا مكتبات وادي عداده لجميع الملزمات الدراسيه ياك مستلزمات سي با بحال ما كاين مشكل. انا عندي جوج افكار نقولهم لك. واخا قولي انت. يمشي لطنجة. وانت جورناليست طنجة شنو الميديا القناه الاخرى؟ لا واخا ولا غيولي مخرج. كيفاش زعما مخرج سينمائي. زعما يخرج مخرج غادي يخرج على راسو زعما في هذا القرار. حاتم يقدم مزيان. الخبر انت عندك هذه الموهبه كتعرف الحوايج بالعربيه. غادي تكون واعره. يقدم الخبر بالعربيه. شحال مخترقات؟
اقترحوها عليا خاصك بالدارجه خصني نقدمها بالدارجه بالدارجه اليوم في الاخبار ديال الثقافه كاين واحد خيتي تماك خدامه كدير داكشي ديال الطابلويات دوك اللعيبات دارت واحد ليكسبوزيسيون سيروا شوفوها الا بغيتو ما بغيتوش ما تمشيوش ندوزوا للرياضه داك لعب الكره ديال ديك النهار اللي كان جا عندنا كان مريح حدايا عقلتوا عليه راه تشرق ما بقاش ديك الفرقه قلب عليهم وراه شوف وتخارى مع الرئيس قبل يمشي تخيلوا معايا شي اخبار بحال هكذا تلازم غادي وكان غادي والاخر قال لي سير والله لا عمرك تفرتي هذا ديكلاراسيون ديكسيت بريزيدون انتر غيمي واخا انا ما عرفتش دوختيني ما عقلتش غادي الديم على حسب شنو كتعني بغا الديم غادي تاكل جوج غادي تاكل جوج غتاكل جوج هكذا وغادي توصل له غادي تولي في الجوج غنفخ وغادي غناكل جوج ونضيم ها وهادي هذا غادي ياكل غادي يديم غادي ينفخ غادي يديم وهادي هذا لو سكوب الزلزال الاعلامي. Alors, ça a été souligné, évoqué, je vous le dis avec beaucoup d'émotion parce que mazal ma قلتهاش بطريقه رسميه والله ما قلتها لشي حد. هذه كنفكر فيها من شحال هذه وكان خصني باش نتحدى هاد ماشي هاد الهدف ما هاد الامور هاد الظروف نلقى شي حاجه اخرى. اي دونك هادي 11 عام دابا وانا كنقدم الخبر وعندي تقريبا 1980 نشره. الهدف ديالي هو نقفل 2000 اولا ان شاء الله بحول الله ونحبس التقديم ديال الاخبار لان كنظن عطيت فيها المجهود اللي كان عندي هذه 3 سنين كازيمون جور بور جور ملي وليت رئيس التحرير ديال الاخبار وكاينين d'autres projets les جايين ان شاء الله بحول الله. Donc on va faire ça très en douceur avec la direction de l'information, mon modèle, mon boss, je le dis avec toute l'affection qui va avec, qui m'a mis le pied à l'étrier, grâce à qui j'ai présenté le journal, en l'occurrence Samira Sitaïl. Ouais. Et donc c'est avec Samira Sitaïl aussi, de la même manière que j'ai travaillé avec elle l'entrée au journal, que je vais travailler avec elle tranquillement la sortie du journal et aller, Inch'Allah, bihawlillah, sur d'autres projets. Donc, toutes les belles histoires et toutes les belles choses, ne fais pas cette tête. Fais pas ça, ouais, toutes les belles histoires ont une fin. Le tout, c'est que la fin soit jolie. Et 11 ans, presque 12 de présentation et de Madame Monsieur Bonsoir, je commence à présenter à كانت عندي 25 عام راه أصغر مقدم الأخبار يمكن في القنوات المغربية. Donc voilà كان حلم واللي قالوا بالنسبه للصحافه انا الحب ديالي العمر ديالي هو الصحافه ما عمرني ما ندخل على الصحافه وبخصوص في التلفازه ابار الا جراو عليا وقالوا لي ما بقينا ما عندي نديرو بك نلقى حل اخر ونكتب ولا نشوف فين نمشي مي لا الصحافه ولا القناه الثانيه اللي هما القناه الثانيه دوزيام بور موا كنقول لهم راه سي ما دوزيام ميزون ان فيت سي ما بروميير ميزون كندوز الوقت ديالي اكثر في دوزيام من الدار. Je suis choqué. Ça. Je suis choqué. Est-ce que ça valait le coup qu'on fasse autant de suspense? Oui. Bon, ça va. Même, alors. je pense qu'on n'a pas fait assez. Yak. Donc on va refaire le suspense. Tu vas refaire l'annonce du. Ah, je suis choqué. Né. Pourquoi? Ouais, c'est pour la vie le JT. Ça. Non. Ah, si, c'est pour la vie. Ça. Ah ouais, le FNAC là. Oh, le FNAC ça. Ah oui. لا il y a d'autres choses qui arrivent, il y a d'autres projets. انا كنتفرج فيك ما كنسمعكش كاع كتقول كاع سنشوف المهم كاين حاضر نبقى نجي لهنايا تشوفني ونمشي. واو انا مش شوكيت انا صدمتيني يا صاحبي. لا علاش يا صاحبي ويلي مازال شويه انا مزيان 2000 نشره بس c'est bon, j'ai compris. فهمت شو واقع. الصالير. الو سميرة
هو زيدوا الصالير اختي. لا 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 ماشي سميره واش معقوله السيده هذه شحال خدام معاكم وتهلاو فيه السيد وصافي وعطيوه شرويش. لا لا الحمد لله عمرت الصالير ما كان مشكل. شحال بغيتي؟ لا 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 سميره بلاتي زيدوه 25000 dirhams pour machin des patrons des بحال داك les présidents. J'ai vu le profil le directeur DGA. عطيه 10 000 dirhams en plus d'augmentation bien sûr et une prime de 5 ans. هادشي اللي ما كتسمعوش نتوما هنايا. اوكي نو وديع لا صاحبي لا صاحبي ولا كانوا صاحبي اسمح لي كانوا قبل مني. سميره اش قالت لك سميره؟ سميره اش قالت لك؟ لا وهذاك الشيء ما يمكنش ندير شي حاجه ما نكونش. لا هي اش قالت لك؟ قالت لك اصلا تقلوا قالت لك واخا. لا on est en train de travailler dessus, elle va pas être contre. يوسف هضر مع انت كتب معك كتاب هضر مع صاحبي. هضر مع صاحبي يقول لي ما عرف مي يقول يوسف. On n'a pas fini de le revoir. C'est ça. Ouais mais bon on voit la télé صاحبي. هما الناس كيحيطوا ما عرفتش شحال. هي دابا شحال بقى لك من جيتي؟ لا الله اعلم مع الناس مازال ما عندناش دابا. En fait à la télévision on travaille par saison donc il a بديت في شهر واحد. انا شو على disposition de la direction de l'information et de la chaîne tout entière mais يمكنش انا كيف انا ماشي comment je suis pas propriétaire du journal télévisé. Donc de la même manière que je peux pas décider d'y rester, je peux pas aussi décider seul de m'en aller. وديع لا صاحبي صباح سي واحد خينا سميتو الصباح ووديع en même temps il s'appelle Sabih. Ça va les mecs, ça va, je m'appelle Sabih. Voilà. صباح وي هضري مع ماما صباح هضري مع وديع. Bonjour صباح. وديع بقى فينا الحال بزاف والله. لا ما بقاش فيكم الحال vraiment je suis très touché. شوف حتى الناس واش نقدروا زعما نشوفوا برامج اخرى ان شاء الله انا مازال ما مشيتش دابا. انا قلت لكم غنحبس التقديم ديال الاخبار دوك عندنا موعد نهار الجمعه ان شاء الله بحول الله والسبت والحد. مي ابخي كاين حوايج اخرين ان شاء الله. القناه راه زايده لقدام. ما تثقوش بداك الشيء اللي كيتكتب في المواقع الالكترونيه. سي وديع الله يجزيك بالخير. صباح اشرحي لي التاثير ديال الوديع هذا عندك في الدار انت الله يرحم باك. التاثير واحد التاثير زعما عندي وليد عنده 4 سنين كانت عنده 6 شهور وهو كيحمق على وديع داك. يعني ما يمكنش تقلب ملي كتدور الاخبار ديال وديع داك ما يمكنلكش تقلب التلفازه ولا تجي قدامه. الله يصلحوا لك. وان شاء الله تولي لي كيف كانت الوالده كتمنى تشوفني في التلفازه تولي تتفرج فيه حتى هو كيعطيك الاخبار ان شاء الله الرحمن الرحيم. واحد 20 ولا 21 عام ان شاء الله. راك خصكم في بالك انه راك كتكالمي الدراري الصغار نتايا باش بسميتك دادا سميه وديع دادا بونسوار دادا الدراري الصغار يسون مود ترونكيل. لا الناس خويا وديع ما كاينش اللي يعجبو الحال. لا ما كاينش يعجبو الحال. لا الا كان شي واحد عجبو الحال عافاك الا ما دوزوا ليه. نشوفوا شي واحد فرحان ما غاديش الناس. وي دابا الناس من دوزيام اخبارهم الصراحه لا ما اخبارهمش الا المديره بيان سور ذكرنا على الموضوع ولكني ماشي في لي ديتاي. اجا دوز كاع ناس ما عجبوش شحال قبل لانونس درتيها وديع دابا. تو ميتر مال اليز اصاحبي. انا راك عارف اللي كنحشم اصاحبي. فوالا انت كتحشم بيان سور كنحشم. سفيان وي ماما هضر معاه صاحبي هضر مع وديع صاحبي هضر معاه قول له الشيطان صاحبي. Bon, j'ai deux choses à vous dire. Bonjour Wadia. Écoutez, vous êtes parmi les personnes qui ont le plus influencé voilà notre peuple, notre population. Vous avez pris la décision de voilà d'arrêter. C'est parfait hein, c'est parfait. Inch'Allah, bon, c'est vous qui le dites hein. C'est parfait. Moi je dirais c'est parfait pour lui, mais il faut que vous sachiez à monsieur Wadia, c'est que c'est une décision que vous avez prise tout seul alors que vous êtes rentré dans les foyers marocains. Voilà, tout le monde vous suit et moi je pense, j'ai une petite une petite proposition à vous faire. On fait un référendum pour voilà. Et soyez sûr et certain. Sofiane, relax. Toi t'es parti là, t'es en mode toi داكشي tremblement médiatique زعما t'es parti كاع référendum كاع زعما. Ouais, référendum, je suis désolé parce que Non, on peut faire un vote là, Sofiane. نبقى معنا حنا معاك ترونكيل. خلينا في الشو غادي نديروا حنا ان فوت دابا واخا
غادي نقيدوا واش بغيتو ما بغيتوش ودي دادا يحبس الجي تي دابا قررنا يحبس الجي تي في 2000 انا في 12 شاهد جو دي نو. سي جونتي سفيان ميرسي بوكو سا متوش. غنديروا هاد القضيه اون فيغ ان فوت اكسبريس في ستوندار 35 300 300 واش باغي فوالا نشوف غنعطيك الريزولتا من دابا شويه. يلا مشات صافي ديروا هاد القضيه هادي والله صدمتينا اصاحبي. علاش اصاحبي او كونترير لا وخليو راه كاينين يا دي تالون يا دوطخ تالون كي فون اريفي اللي كيف كان قبل مني شايب حمادي الله يذكرو بخير الهام عالمي في الدواء حساني سميره سيتاي اللي قدمت الخبر حتى هي رضا بن جلون اكسترا دونك y a une vie après moi la télévision c'est toute ma vie le journalisme pareil le journal télévisé c'était mon rêve j'étais انا والله العظيم نقول لك دابا حنا ياك on est entre nous انا الوقت اللي بديت نقدم الاخبار انا بعد ملي كنت صغير كنت كنقول يا ربي تسهل عليا سورتو ملي كانوا داك الناس اللي دايرين بك يقول لك كتقول لهم انا باغي كان الحلم ديالي وانت صغير نقدم النشره ديال الاخبار كيقول ودي انت شداك اصاحبي كي غدير ليها واش انت لاباس ولا داك الشيء راه عرفتي راه خصك تكون فلان وخصك تعرف فلان وخصك تسير وكنت والله العظيم بالله الا في بيتي كان خويا الله يرحمه ويوسع عليه كون دورمي دون دي لي سوبربوزي كان هو لتحت وانا الفوق وداك الليل هكاك لوحده الصباح كندعي الله كنقول يا ربي تسهل عليا نقدم غير نشره وحده ونسجلها ونبقى ندور على دوك الناس كاملين اللي كانوا كيقولوا لا عمرك ما تطفر وعمرك ما دير عمرك ما تهدي ما توصل ونوريها لهم كنقول لك كنطلب الله غير نشره وحده ملي بديت نقدم الاخبار بدات النشره الاولى الثانيه الثالثه قلت بون ان شاء الله الرحمن الرحيم الا سهل الله غنقدم واحد عامين راه سخي توبيسيم ملي بديت نقدم دوزت عامين كنقول بون غندير 500 نشره توب ومشات الامور والحمد لله وبقينا غاديين جو بونس كو 11 عام اصاحبي راه سي حبسها في 5000 اصاحبي 5000 زوينه عرفتي 5000 تدير انت 4 في النار فهمتي باش نسربي بالزربه وانا على فوت اكسبريس في ستوندار كيف شوف ستوندار حابش شوف لا جو فوا لي ستاندارديست خدامين زعما باش حيت غنديروا ان فوت اكسبريس جبت لكم في القرار ديال وادي عداده غتكلموا معنا نتوما الكتاب صاحبي شنو غتقلب حبس داك الشيء غتبقى عطاها الجره والكتوبه والصحافه C'est pas ma faute. Ah bah non, je te regarde parce que là, tu as donné trop envie. Parce que le premier bouquin ما قال والو فهمتي جا ترونكي صافا انا غادي خدام اليوم اسمحوا لي دابا قال لك انا نحبس انا شي كامل دوك تبقى عطاها الجره الماراثون وتبقى تفرج الماراثون ديال باريس كتبتو في الشجره غادي ويدير فيديوهات الوغ السلام عليكم لوغا يبغى فيغ ان جي تي ديالو هو راسو الا بغيتي تجي تجري معايا ماراثون ديال باريس شهر 4 يلا زعما واش فاش كتقول نجري زعما واش لا جري لا قديتي واش غادي زعما نجري ولا هذيك لا نجري عليك زعما لا نجريو ماراثون 42 كيلومتر نوجدو ماراثون ديال باريس مي دقه واحده 42 كيلومتر 42 كيلومتر شحال من نهار سير واحد السيمانه قبل مني ونلحقوا عليك انا والناس اللي غيشتركوا واخا انا كنت نعيط لك كنت نجري انا وياك كنت حيت بديت كنجري راه بانت عليك سي فري فورما داك الشيء شفتك داك النهار اللي تلاقينا اخر مره في الدار البيضاء ياك شفت الفورما وداك الشيء ما بغيتش نقولها ما خفت علي يضربوك بالعين كانوا الناس دايرين بينا بس دابا ما سمعنا حتى واحد ما كاين مشكل حنا بيناتنا جالسين كنشربوا قهوه هنايا كيف ما انايس زعما دابا عند راسنا راه جالسين في قهوه موريتانيا هنايا ديال جالسين كنشربوا قهوه هنايا هادشي اللي كاين بون الكتاب سيروا قراوه خذوه الفيرسيون العربيه غادي تخرج ان شاء الله ماكسيموم فان جونفي ان شاء الله 7080 سكوند وادي عداده يوسف زويني يوسف هذه قصتك انت فيها 297 صفحه بالبريفاس داكشي ما بيناتناش 297 صفحه هذه حياتك هذه التجربه ديالك هذه شي حاجه اللي عشتها نتايا شنو تقول للناس في الكاميرا والناس في الميكرو كيتصنتوا لنا الصباح شنو تقول لهم باش يقراو الكتاب ديالك de pouvoir lire le livre et de زعما اللي عنده des épreuves في حياته واخا ملي كي سميتو كي même quand il faut jamais s'écrouler il faut toujours remonter la pente et justement je pense que le livre c'est justement un message à passer
aux personnes qui sont en difficulté et qui traversent des épreuves dans la vie, et qu'on peut toujours reprendre le dessus et qu'on peut toujours aller de l'avant et qu'on peut se servir de tout ce qui nous arrive de difficile dans la vie pour en faire une force et aller de l'avant. Très bien, merci beaucoup Khoya. Ah ouais, je suis choqué. J'ai bouquin très bien, c'est l'Oqra, ولكن tu m'as choqué à ça. Tu m'as choqué. حبس الجيتي. واه ما غاتسخى به زعما. لا ما نسخاش به. ما نسخاش به وربما on verra mais bien sûr ما نسخاش به لان راه 11 عام ديال حياتي انا نقول لك انا قول لي غتبقى ريداكتور ان شيف ان شاء الله ياك غادي دوز بحال الاستوديو تقفقي فيها بلاتي ترعيدها لا بحال والو ولكن شي نهار يبان لكم هذاك لو بريزونطاتور بلاصتو اللي غادي يجي جالس واحد غادي يدخل ويقول لي حيدي بلاصتي اسمع لوريات عمار سميرة je reprends. Alors bonsoir à tous, aujourd'hui le bouquin 7080 et ouais bon voilà كاين ما عجبهمش شحال الناس صح الناس ما عجبهمش شحال اخويا دوك هادي غادي ندوزك الناس اخويا حيت الناس بغاو يهضروا معاك غادي ندوزهم ليك حيت ما عجبهمش الناس شحال كاين الناس بغاو يهضروا معاك كاين لو فوت راه غادي غتشوف الريزولتا غتعطوا لك بالبورسونتاج bien pourcentage précis tu sais que c'est combien de chiffres après la virgule ah ouais non c'est du pas rien il y a pas de chiffres après la virgule même 1080 7080 بون غادي ندوزو الناس بغاو يهضروا معاك هضروا معانا نتوما على قبل الكتاب يوسف هضر معانا على قبل الكتاب اي ودي على قبل الزلزال الاعلامي اللي قلنا هذا الصباح هذا خوك دابا خرجت في الانترنت بيان سور خرجت ياك تبداك خرجت في الانترنت دابا لا خرجت في الانترنت الوقت اللي يلاه قلتها في الميكرو ايت راديو هذه ماشي راه خرجت في الانترنت خرجت في الانترنت وهضري معاه Alors, par rapport à la Chili Gultinina, je n'aimerais dire que je ne serais parce que tu faisais partie de notre table. Hein. C'est comme quand tu es en famille, on mange en famille. Donc, Wadi Dada, il faisait partie de la famille durant 11 ans. Enfin, qu'est-ce qui se passe? Oh mon Dieu. J'adore. الناس بحال هكذا فهمتي واش فريمون واش دار البارح جيتو ولا ما داروش؟ Aucune idée, j'ai pas de télé. J'ai pas de télé. لا كتهضر معاك كتعبري الحب اللي ما عندهاش تلفازه في دارها. Mais c'est ça, c'est ce que j'allais développer. En fait, avant mon mariage, on mangeait en famille. Tu me rappelles mon père, avant la mort de mon père, ma mère, mes grands-parents et tout. Donc c'était toujours une réunion familiale avec Wadi et Dada. Donc maintenant, on ne pourra plus vivre ça et c'est dommage. On le vivra avec quelqu'un de nouveau. Avec quelqu'un d'autre, oui, avec un autre visage, et on se verra à travers d'autres écrans, sous d'autres cieux. Il y a des choses très jolies qui se préparent, Inch'Allah, et Allah fihem. Oui, bon courage, quelle que soit la décision d'IEL qu'après, ça sera toujours un plaisir de te voir, que ce soit le JT ou la Chibarnamaj Akhor, ou là comme écrivain, ou là en tout cas. C'est gentil. Quelqu'un de très talentueux et on vous ressent dans toutes les créations que vous faites, même les infos, et puis Allah Yisahel Alik. Voilà. Merci beaucoup. Oui, mais c'est dégueulasse quoi, mais c'est comme ça. Moi, je نقول لك انا بغيت نهضر معاك خير معايا صاحبي هضر معايا ريح انا كنقول زعما هذا السيد واحد النهار غادي يدير تخيل معايا وادي عداد شي نهار غيبقى غادي في لاكارير ديالو اي واحد النهار غادي يدير ان جي تي على وادي عداد c'est-à-dire qu'il va غادي يبدا oui la classe ça بحال هذا تقول bonsoir à toutes, bonsoir à tous et bienvenue de le JT avec ce nouveau bouquin qui va de sortir, super, écrit par moi, Wadi Dada et Youssef Zouine. Alors ce soir, au lieu de recevoir Youssef Zouni, je me reçois moi-même. Wadi, bonsoir. Ouais, ça va bien. Très bien. Alors Wadi, voilà le bouquin. Imagine, tu fais ça avec toi-même. Après, tu dis merci beaucoup Wadi Dada de nous avoir super bouquin, très très bon, bravo vraiment. La Adim il a pas clair. Sport maintenant avec Wadi Dada qui vient de gagner un marathon. Micro. Alors, on trouve le reportage d'une sac. Vraiment super expérience, ravi d'avoir gagné le marathon de Paris avec Momo qui m'a accompagné. Alors, et après tu finis le même JT, tu dis désormais un scoop médiatique, Wadi Dada qui va arrêter le JT. Non. Pourquoi? Comment? Jusqu'où? Et tu fais un reportage sur toi-même.
Oui. Tu sais, c'est comme ça qu'il faut que tu finisses ton dernier JT. Je pense que c'est ça, Youssef. Le dernier, tu le fais comme ça. Tu fais que toi. Yak. Bah oui, tu fais un bouquin, tu fais tu fais un marathon. Tu me donnes une idée. Alors, ça, c'est une très bonne idée. عرفتي شنو غنديرو؟ المهم ربما ما تقدرش تدار في التلفازه ولكن ديال الاخر غنديروه اون افون بروميير في الويب ربما ميم نديروه في لو سيت ديال ايت راديو وانت اللي غتقدم وانا اللي غنكون في الروبورتاجات. Rien que pour ça, je suis plus choqué. ايوا الحمد لله. الحمد لله سي بون. Mais j'adore l'annonce ديال وديع قال bon alors si on fait ça pas de problème ويخمم كيفاش قال tu vois تخيل لي انا كنقدم للجيتي. Je suis pas directeur général de la chaîne. Ça, si je l'avais été, je t'aurais donné les clés volontiers. Donc on peut le faire. On fait un. On va faire un sketch JT. C'est bon, c'est promis. On fait un sketch JT avec toi pour la dernière. Y a pas de problème. On dit que ça نصورو وانت دير لهم بغاو يدوزو باش دوزو ما كاين حتى مشكل. اوكي المهم نخممش ندبروا على كل شيء. راه فين هو الناس بغا واحد كان واحد السيد بغا يهضر معاك تري تري امبورطون. المهم علينا الكتاب سيرو خذوه الكتاب سيرو شريوه. اش بغيت تقول على الكتاب اش بغيت تقول ليوسف اش بغيت تقولوا للوادي ما قلتي حتى شي حاجه يوسف. ما قلتش فوالا بور يوسف ليكسبيريونس اللي شتي منها سي بحال اللي قال مومون كنتخيلوها فيلم ولا 100 هضرات في الصباح على افلام كنمشيو نتفرجوا فيهم وكنبكي ولا كنتاثروا ولا برامج ما كنقدروش كاع نتفرجوا فيهم. Ça c'est une histoire de vie اللي حتى هي كتاثر في الواحد. سي ان ليفر اللي كيأثر فينا. C'est bien, c'est une bonne leçon parce que rebondir, là les problèmes, ça c'était un problème. Ça, normalement c'est choquant, ça doit perturber la personne, mais toi tu as rebondi là le problème et ça, et pas avec n'importe qui, avec Wadi Dada. Donc c'est magnifique comment tu as, c'est comme le phénix, tu as rené de tes propres cendres. Et ça fait plaisir d'apprendre. Évite le phénix. Continue. Non mais c'était bien, c'était recherché. Donc voilà, c'est la couverture m'a touché énormément. Rasdit le kitab dit quand chauffe les couleurs et tout, c'est un beau tableau. Alors ça, je suis content que tu en parles parce que c'est une œuvre effectivement d'un ami artiste à Agadir qui s'appelle Faisal Hamishen qui a énormément de talent. C'est lui qui avait fait la composition du premier bouquin. Imaginez si c'était vrai. Et j'ai voulu mettre une de ses œuvres sur la couverture et je trouvais, il m'a fait plusieurs propositions et je trouvais que dans ce tableau-là, il y avait effectivement ce clair-obscur qui relatait bien à la fois le côté sombre de son parcours. C'est ce qui m'a touché. Et le côté clair de l'espoir qui est né ensuite et de sa renaissance dont tu parlais très joliment à l'instant. Très très bon. Super. Je vais te dire à Hatim. غادي نقول له انا بعدا تنحماق على لي زوفر كي سون انسبيري دو في ريال كو سوا دي ليفر ولا كو سوا دي ميوزيك ولا دي فيلم. كاين واحد لا سيتاسيون تقول une injustice commise quelque part est une menace pour la justice dans le monde entier. Donc obligé, on va se sentir concerné de l'histoire, chaque être humain va se sentir concerné. Je pense que ça doit être un livre très touchant. En plus où tu t'es mis à la première personne. Absolument. Donc حطيتي راسك في بلاصه يوسف. J'ai envie de le lire, j'ai envie de le découvrir. Le milieu carcéral, le fait comment ça se passe, comment on peut comment on peut se relever après une épreuve aussi difficile que celle-là. Donc je pense que c'est un livre qui fait pas mal de messages فكرني انا في l'histoire ديال عمر الداد le jardinier. D'ailleurs on l'a dédicacé à Omar Haddad le bouquin. Très bien. Voilà. Si vous regardez sur la première page ici à Omar R, en fait c'est à lui que c'est dédié. Voilà. Parce que effectivement quand il m'a raconté cette histoire là, ça m'a rappelé à très juste titre donc le drame de Omar Haddad. Voilà, j'aime bien les œuvres utiles, voilà, qui servent à quelque chose. Très bien. Mettre la lumière sur une histoire ou là sur une personne. اللي مدوزه شي حياه ولا دي زيبروف اللي يقدروا يعاونونا. تي شوكي. غادي نتوحشوه دابا حنا موالفين لي بريزونطاتور دو جي تي تيشرفوا فهمتي هادشي لا بلوبار ديالهم فهمتي تيبقاو معاك فوالا اكزاكتومون. وديع مازال صغير مازال شباب سي سا ديسيزيون و بيتيتر il a des projets en tête عنده حوايج اخرين. سي فري كو 11 ans ما ساهلاش. يقدر لو فيت انه دابا لو جي تي تياخذ له وقته كامل بيتيتر كي فو سكونساكري لحوايج اخرين اون سي با. المهم سكي سور حنا اون فا تو سويفر في اي حاجه درتيها ارتستيكمون حنا معاك. Ça fait 11 ans دابا انت في جي تي. Premier journal télévisé 25 septembre 2006. Ah 11 ans. Plus de 11 ans, ouais. Oh,
سا باس دونك وانا كنا تلاقينا في شي كولوار انا وياك كنا 2006 لا كنا تلاقينا قبل حيت قبل تي ستاجير قبل ستاجير لا ستاجير تقنا ستاجير انت فوقاش كنتي في 2006 انا 2006 انا شهر 5 دخلت فوالا مشيت في شهر 8 فوالا دونك تقنا 3 شهور وبديت انا في 2006 انايا دونك انا دوزت 11 عام في ايت راديو ابسوليومون دونك اش غنديروا اجي انت حبست تماك اجي هنا وانا نحبس نمشي لا ولكن جي با طون تالون انت تقدر تقدم الخبر سهل فهمتي البرومبتور داكشي با بروبليم كلشي لا كلشي ممكن نديرو شي ستون جديد فهمتي شي واي شي شوكي انا انت شوكي انت شوكي بالخبر وي ولكن كنحترم الاختيار ديالو لان الصحفي دوز 11 عام هو في تقديم نشرة الاخبار 11 عام راهي اكثر من راهي 22 عام لان الصحفي كيعيش اكثر من نهار في لا جورني ديالو ملي كيوجد الخبر ديال دابا وديال غدا وكيكون عارف شحال من حاجه كيعيش اكثر من نهار ولا كيعيش اكثر من حياه درتي بحال الممثل اللي من واحد الوقيته كيولي من قدام الكاميرا باغي يمشي مور الكاميرا باغي يولي مخرج لانه كتكون عنده واحد النظره واحده اخرى كتكون النظره ديالو نضجات وباغي يوصل المساجات اكثر ربما غيوصلهم اكثر وهو مور الكاميرا احسن من الا كان قدام الكاميرا اختيار ديالك انا كنحترمه بزاف وهذا كيعني ان وصلتي لواحد المرحله اخرى ديال النضج باغي تعطي فيها اكثر وباغي تساهم اكثر في التقدم ديال القناه الثانيه باداره ديال لا سميره سيطايل دونك خصوصا وخصوصا بانت لها هي الهمزه حيت هو غيمشي وهي لا دارت الفورماسيون في باري على بريزونطاسيون تي في سبحان الله العظيم وبانت لها الهمزه ولات كتقول لي مزيان سير الله يعاونك سير بحالك اي واحد الا لقيتي قاعد تمشي انت لبرا مزيان نقول لك من دابا هذه نقطه مهمه اللي كتجبد دابا قلتي واحد الحاجه ايفيكتيفمون مورا الكاميرا ولا قدام الكاميرا دونك راه باقا في الشك ربما قدام الكاميرا ايضا وبالنسبه للناس اللي كيحلموا يقدموا الخبر وعندنا في دوزام اللي كيجيو دي ستاجير والحمد لله يعني عندي الفرصه باش كنساعدهم وكنوري ليهم وكنحاول نقري لهم داكشي اللي قراو لنا الناس اخرين دونك اي واحد باغي يولي مقدم الاخبار وكان الحلم ديالو يولي مقدم الاخبار عبر الفيسبوك ولا اي طريقه ولا في ستاج في دوزام وهذاك انا مستعد باش نعاونو نوري ليه ونهدي ليه هذاك الشيء اللي هداو ليا الناس والمديرين كاملين اللي ساعدوني في القناه الثانيه دونك هذا واجب مزيان وقل من الواجب وانت كتهلا في ستاجير نتايا حيت مدوزه مدوزها والصراحه ملي جيت واحد الظروف اللي كانت شويه صعيبه عارفين في الوفاه ديال الاخ ديالي ولقيت الناس اللي فهموني قدروني وراو ليا ستادير كو ا دوزام سكي اكستراوردينير يعني الوقت اللي اي واحد شافوه باغي يوصل باغي يقرا وعنده واحد المجهود واخا ما يكونوش عنده القدرات التقنيه ولا المهنيه كيساعدوه وهذوك الناس كاملين الله يجازيهم بخير اللي معروفين واللي ما معروفينش ربما كاع الناس اللي كاع ما واعيين بداك المجهود اللي داروا معايا والصبر اللي صبروا معايا كنهنيهم وكنشكرهم شكر كثير وكبير. شكرا لك اخويا. طوندونس فوت الونزي. باقي ما هضرتش على الكتاب ماما. وانا عرفت صحابي واش نسيتي؟ ما كنتش كتعاملوا معايا بحال عندي انايا ما عرفت شحال من عام كنسى انايا. كنشوف وحده كتشوف غير كتقول لها كتشوف فيه كيشوفوا فيك انت كيديروك هذيك. لا عمري ما درت اصلا ما قدامي. ماشي انت هي انت عارف انت ما كديري والو. انت غير هذه غير كتدخل علينا اي مجال دومين في العالم كضرنا عليه دارت فيه شي نهار شي روبورتاج ما نعرفوش شحال من عام واش 90 عام ولا 86 عام ما بيناش فيها اخويا واخا. الوغ التوندونس فوت اخويا 98% باغيك تبقى و2% باغيك تمشي. اي انا عارف بغيت تعرف شكون 2%. اها هادو عيطوا بحال هكذا. انا السلام عليكم. السلام عليكم. انا قبل ديك لافير ديال المنديل هذا حيت انا خدام تما كنيت فين هو خدام واصلا زعما عزيز عليا بزاف ولكن خصو يمشي. شنو تقول يوسف؟
نبغي نقول يوسف الكتاب مازال ما قريناش وخصنا نقراوه. لان علاش زوينه الكتابه؟ لان علاش زوينه الواحد يقرا؟ لانه كيعيش التجربه وكيخوض فيها لداخل بحال اللي هو اللي دوز كاع ديك المراحل. الا كان الكتاب كيهضر على الحقره كيحس براسو تحقر، كان كيهضر على الحزن كيحس براسو حزين. وهنا كتبان القدره ديال الكاتب حتى هي على ان تدخل اللي كيقرا في هذاك العوالم ديالو، لان ماشي عالم واحد. القصه اللي سمعت فكرتني بعمر الرداد وفكرتني بالقصه ديال غوانتانامو ديال يوسف زيدان. هذيك الروايه اللي كتقراها وكتحس بهذاك الظلم اللي حس به هذاك اللي مصور صحفي وعاش في غوانتانامو واحد المعاناه كبيره. ملي كتدخل معاه ما كتقدرش تحبس الكتاب حتى كتقول خصو يخرج من داك السجن لانه تظلم ولانه عاش مأساة حقيقيه. كاينين بزاف ديال لي بوين كومان بيناتكم. دونك اكيد ان القصه قد ما كانت واقعيه وقد ما نقلت في واحد الكتاب بواحد الطريقه حتى هي واقعيه، اكيد انها غادي تلمس بزاف ديال الناس، غادي تحسسنا بالمعاناه اللي عشتيها، غادي ناخذوا منها الدروس وغادي نتعلموا منها عاوتاني اسلوب ديال الحياه ديال الانسان كافح وامن باللي كاين في الاخر ديال داك النفق راه كاين واحد الضوء واحد النار غادي يوصل ليه. الله امين. ميرسي برافو. كنتي داير شي روبورتاج انت على هادشي واخا. وديع في خبرك انا وياك عندنا واحد النقاط بحال كنتشابهوا في بزاف د الحوايج. وي مثلا انت 11 عام وانت في دوزيام، انا 11 عام وانا في ايت راديو. الوالده السميه ديالهم وي رشيده ابسوليومون. فوالا فاش كتفيق الصباح اش كدير نتايا؟ كتكسل؟ وي حتى انا. والناس ما عجبهمش شحال معيطين قبلك باش يهضروا معاك على قبل القليل، لانك غادي تحبس، غادي تكيتي لو جي تي التلفازه. الناس بغاو يهضروا معاك، تكلمي معاه اخالتي رشيده. السلام عليكم. مامات وديع دادا. خالتي ولدي هضري مع ولدك. والله لا شوف نعم هادشي اللي سمعت راه قلقني حتى انا براسي. وادي عمره ما شد ما دار شي حاجه باش ما يتشوفش معايا في هاد الحوايج اللي هكا. اول خطره C'était l'exclu pour Momo. لا الوالده ديما نشور معك الوالده. l'exclu ماما هذه قلت عليه. واش قلتي؟ l'exclu ماما avant l'exclu مومو. الوالده هي الاولى. لا ديما هذه ما قلتيها ليش. لا ما قلتها لكش بهذه الطريقه الوالده سي فري، ولكني قلتها لك بطريقه اخرى. واقيلا حيت عارفني ما غنقبلش ولا ما غنسخاش بيك ولا ما عرفت. لا الوالده لا با دو تو هكذا. نو با دو تو. ياك حبيبي ياك. لا الوالده راك عارفه انت الراي ديالك هو الاول. غادي يجبر لك لا هذه لا ما قلتيها ليش وما عجبنيش الحال حتى انا بحال شحال الناس اللي ما غاديش يعجبهم الحال. ياك خالتي اش بالك في هادشي اللي كيدير فيه؟ والله لا ولدي ما زعما ما عرفتش ما خايطاش هذه ما خايطاش في عقلي. شحال من خطره كان كيهضر عليها وهذا ولكني كيقول لي وراه شحال من حوايج كيقول لي غير في طينتك. واقيلا غادي نزيد نصبر غير في طينتك، غادي نضحي غير في طينتك، غادي نزيد نعطي داكشي اللي كنت غنعطي راني عطيته ولكني عمره ما يتقاطع. كيف قالت هذا السيده اللي راه معاكم وانا بعمرها نقصر في الليل. نقصروا في الواتساب المهم نهار كامل وانا كنحسب ذاك الوقت واخا البعد اللي بيناتنا واخا ما نقولش الغربه ولكن كاينه الغربه بالنسبه للام الولاده واخا كيبعدوا من حداها غير واخا يكونوا غير جيران راه الا بعدوا من حداها وخرجوا من حداها راه غربه بالنسبه للام. راه اي ام واقيلا تشاركني في هذا الراي. وانا انت بعيد عليا في المغرب وما كانش كان حق التليفون كتطلب تعيط في التليفون على الاقل كتعيط دو فوا ولا تخوا فوا باغ جور. هذه عندك طبيعيه. حيت خالتي فيديو كتعيط داك 2 دقائق هذه زعما راه كاينه ولكن ماشي بحال شوف التلفازه ماشي بحال ديك المغزى اللي كنشوف ولدي في فيديو وملي كتسالي كتقول لي ماما شدها لك. وي هذه كلمه شدها لك. شنو لاحظتي؟ دابا انت وانا كنلاحظ كنقول لك شنو لاحظت. دابا هادشي حيت خالتي انت ما بغيتيش يحبس التلفازه غير باش تبقاي تشوفيه في فرنسا ياك؟
والله ما عرفت شو داير دابا ما عرفت انا بحالكم ما عرفت شو داير والمهم عمري ما تخيلت نشوف وديع هذا حصلتيني يا صاحبي كتخاصم عليه مباشره اش كدير انت بهاد الحاله هذه واش هادشي شي حشومه هي بالنسبه لها راه خدمه هذه بالنسبه لها خدمه كل نهار خصها تشوف الجيتي تديك مرحبا ولدي عمرني ما غوت عليه من اللي خلق عمرني ما غوت عليه ولا عمره دار علاش نغوت عليه ما كاينلاش اخاتي الله يخليك عمره ما دار علاش نغوت عليه هو راه مرضي هادشي اللي دار فيه راه غادي يسهل فيه الله يعطيكم رضا كاملين ومرضي تبارك الله كنقولها لكم نقول له ولدي الله يجعلكم في السلامه ان شاء الله وليكم كاملين الله يحفظك والرضا كنقول له الرضا هو كيهزم والرضا ماشي معاه والحمد لله ما كان جامل ولا كنقول شي نفاق زعما راه فعال واعمال والتصرف ديالو اللي كيف راه شحال الناس غير كيشوفوه ما عارفين شنو كيقولوا وهذا الشيء فضل من عند الله سبحانه والا هو الحمد لله الله يحفظكم ويعطيكم العز والقوه كاملين وسمحوا لي شكرا خالتي رشيده تفيق خالتي رشيده بارك الله فيكم يعني السلام عليكم الله يحفظكم الله يحفظك الله يحفظك واخا فيك هادشي ما معناش هادشي ولكن نفديها لك بصراحه خير ما كاين مشكل كون جو دي كو سيتي اون اكسكلو توتال اش غادي دير كاع لا ما ندير لك غير الخير غادي تعيط لموي الجيتي ما تصلحش يقول لك من هنايا انا عيطت لها هذه يومين درت واحد الروينه هنايا باش كتعاود لي لا هذا سمعتهاش قالت عليه ما سمعتهاش مع حسن حجاج غادي تشوف ليكسترا تشوف sur internet avec plaisir شكرا بزاف اخويا ميرسي en tout cas merci pour l'exclu de l'info et moi je suis triste c'est vraiment je suis vraiment triste vraiment c'est pas ماشي راه قبل الشو مي ماشي حاجه اللي ما عرفتش بالنسبه لي هادشي اللي جيتي سي بور لا في انا بالنسبه لي مي بون سي بون ديسيزيون راه تقدر ترجع عاوتاني نقول لك من هنايا personne n'est propriétaire de quoi que ce soit ou c'est comme une histoire d'amour tu sais à un moment quand t'as fait le tour de l'histoire vaut mieux se séparer en bons termes que de partir sur des claquements de porte ça marche tu parles de qui, de Samira ou de... Là, je parle du JT. Je parle du JT parce que c'est une vraie histoire d'amour avec le journal télévisé. Samira, c'est hors catégorie. Ouais, c'est possible. Mais يمكن يرجع شي نهار يقولها سميرة. C'est en fin de compte, ça manque beaucoup. حرك لي شي جيتار مرة في السيمانة. لا أنا عارفة. ما تقولش كيك لا. معلوم بون. شكرا بزاف يوسف اخويا تبارك الله عليك الله يعاونك اخويا زويني الكتاب سيروا شريوه سيروا قراوه الكتاب زوين كتاب خفيف مكتوب مزيان غادي تعيشوا مع الكتاب بزاف غتدخلوا في الشخصيه غتولي نتوما هو يوسف في الكتاب فاش تقراو واحد مزيان يعيش هادشي ما يعرف شنو كاين وشنو واقع في الدنيا وديع شكرا بزاف وديع avec plaisir merci à vous شكرا مون ايكيب كامله ولاو كيتعاملوا معايا بحال لا ما عرفت شنو هو واحد واقف فيك ليا حيت زعما صحاب ليه نسيت واحد اللعيبه خصنا نديروها اللي قلتها قبيله صحاب ليه نسيت كي اي اون سكالم اوكي عندك اتونسيون خصنا انت غادي نكملوا اليوم لو شو avec un JT spécial مع وديع دادا الكادر سي بون انت هشام سي بون الكادر صافي هو هذاك دونك سي ان JT وسمحنا ما عندناش برومبتور عندنا الوراق درنا لك الوراق واخا اوكي بلاتي justement j'allais te dire il y a un jingle il faut un décompte le générique tout ce qu'il faut JT spécial غتشوفوه من بعد في الفيديو في يوتيوب JT spécial وديع دادا spécial مومو مورنينغ شو بحال هذيك لوغيات تي بخي واجد نكملوا به ولا نكملوا به allez وديع on est en direct dans 10 9 8 7 après 7 il y a quoi 6 5 4 3 2 générique. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour et bienvenue dans cette édition spéciale du Momo Morning Show. Dans cette édition, nous allons faire un point sur le
profil de chaque membre de cette équipe du show, si on peut appeler ça une équipe du moins. Commençons par Anaïs, qui continue toujours à ne pas savoir ce qu'elle est en train de faire ici au sein de cette équipe du Momo Morning Show. Elle ne sait pas si c'est un show radio ou un posage de café, comme on dit, Gelsa Fal Qahwa. Passons désormais à Lamia, très bonne journaliste professionnelle, Lamia, qui continue à nous surprendre avec tous les reportages qu'elle a réalisés pendant sa carrière. On se pose toujours la question sur son âge. Hatim de Ashkain qui continue dans l'équipe du show pour le même objectif qu'à ses débuts. Quel objectif, me direz-vous ? Eh bien, trouver la femme de sa vie. Objectif prouvé par les paroles du dernier titre de Ashkain où il a chanté, je cite, « Tu me rends dingue, dada, comme moi, dingue de tes yeux qui m'hypnotisent. » Devons-nous lui rappeler que la radio est seulement auditif et qu'il pourra n'être hypnotisé par le regard. Il a d'ailleurs confirmé qu'il quittera l'équipe après son mariage et c'est pour c'est pour cela même qu'il ne se mariera pas de sitôt. Avant de refermer cette édition à la tête du show, on l'appelle Ras al-Harba, c'est bien entendu Momo, je crois que le micro ne fonctionne plus. C'est la fin de cette édition spéciale Morning Show de Momo.